سالو مي زيليف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك اليوم في هاد لاكتيفيتي هادي اورال، حاولوا تركزوا معايا مزيان وتجيبوا واحد الورقه والستيلو. نشرح لكم شي كلمات باش نشوفوا شنو المطلوب عندنا. قبل ما نبدا، بالنسبه اللي كنخدم اللي مازال يلا يشوف اول درس يعني في القناه ديالي، كنخدم فرونسي او كوليج تامنه، وكنخدم بالكتاب الاخر ديال الجهات الاخرين باركور. غتلقاو بلاي ليست فيها الدروس مرتبين، يعني الدروس كاملين اللي قبل هاد الدرس هذا راهم مرتبين. بقى لي غير شي شويه ديال الدروس غنديرهم وندير اديتو ونخدم معكم امتحانات، حيت دابا الامتحان اللي غيكون عندكم في التاونه ماشي هما الامتحانات اللي كنتم متعودين كديروهم. كان كيعطيوكم تكست كتخرجوا لو تيتر لا سورس ايتترا. دابا غيعطيكم لا اون، عيطيك يعني الصفحه الاولى ديال الجورنال لا بروميير باج، وغتخرج منها الاسئله ونشوفوا نوع الاسئله الكومبريونسيون اللي كيطرحوا في لا اون. اذا خصكم دي زيكزامبل ديال الامتحانات، غنبدا نخدم معكم امتحانات. دونك هاد لاكتيفيتي هادي كيف ما كتشوفوا هنايا في العنوان ديالها، هي اكتيفيتي اورال سيمولاسيون دان جورنال تيليفيزي ولا تيلي جورنال. هنا سيميلاسيون يعني غتصطنع، يعني غتقلد ان جورنال تيليفيزي، يعني نشره ديال الاخبار. هذاك المذيع اللي كيجي في نشره الاخبار انت غتقلدو. هذاك شنو كيدير؟ يعني اللي كيقدم الاخبار شنو كيدير لينا في الاخبار؟ كيبدا يعطينا العناوين، ياك كيبدا يعطينا العناوين ديال يعني كيعطينا لي تيتر كيعطينا العناوين باش عاد كيدخل وكيبدا يهضر على داك العناوين بزاف وكيبدا يفسرهم. ولكن في الاول كيبقى يعطي غير راه هادي طرات، راه هادي طرات، راه هادي طرات، وداك العناوين كيمشيو بالترتيب. هضر على شي حاجه تاريخيه حتى كيكمل المواضيع هيستوريك، كيدخل لشي حاجه مثلا سياسيه وهو غادي كيعطينا العناوين ومن بعد كيبدا في روبورتاج. دونك كتعريف ديال شنو هو جورنال تيليفيزي est une émission d'information، يعني هي واحد ايميسيون على حسب ما نقول برنامج ديال الاخبار diffusé à la télévision اللي كيتقدم كيتنشر في التلفازه et animé par un présentateur، يعني اي انيمي كيتقدم هكا يعني شكون اللي كيقدموا لنا؟ بريزونطاتور، يعني مقدم ولا بريزونطاتريس، المقدمه اللي كتكون في الاخبار. دونك هو جورنال تلفزيوني نشرة الاخبار. هذه كتعريف. قبل ما يبدا الاستاذ معكم شنو مطلوب في هذه الصفحه هذه، كيقول لك مثلا دوني هذه اكتيفيتي اورال. اذا الاستاذ غادي يهضر معكم في هذه لا سيونس كامله، غادي تكونوا يعني داكشي غادي يكون بيناتكم يعني اونصومبل هضره، ومن بعد عاد تشوفوا شنو هو لا كونسيل اللي عندكم باش تخدموها. مثلا كسؤال اخر يقدر يقول لكم الاستاذ، بما اننا غادي نهضروا على الاخبار، يقول لك مثلا دوني لو نو دو كيلكو شين، يعني التسميه ديال شي قناه دو تيليفزيون، يعني قنوات اللي كاينين في التلفازه ماروكان. شنو هما القنوات المغربيه مثلا اللي كيكون فيهم الاخبار معروفين؟ يعني واخا هما كاينين بزاف، ولكن اللي معروفين واللي الناس كلها كديرهم زعما كتفرج في هاد القنوات هادو. مثلا تقول له كاين عندنا دوزيام، وعندنا مثلا الاولى اتسيتيرا. عندنا بزاف ديال لي شين اللي ممكن نلقاو فيهم اخبار. مثلا يقول لك كو ريبريزونت ليلوستراسيون، اش كتقدم لنا هاد الصوره؟ اون بريزونطاتريس، مقدمه دو تيلي ديال التلفازه، هذه مقدمه. يعني مثلا يقول لك كيل ماتيير بريزونتيل، اش كتقدم لنا هذه؟ شنو كتقدم؟ طبخ كتقدم فين؟ دونك ان جورنال تيليفيزي، يعني هنا كتقدم اخبار، يعني اللي حنا كنعرفوها نشره الاخبار، ما تقدمش لنا الطبخ. مثلا هاد الاخبار هذه دو كيل بيريود دو جور، فينا فتره. هاد المقدمه هذه اللي كتبان لكم لو سوار. باش عرفناها لو سوار؟ راه في ديك التلفازه الصغيره اللي تحت منها، اللي وراها كيبان لينا، كيبان انفو سوار يعني المساء. دونك هادوك اسئله مثلا تبداو بهم ملي كنديرو نبغيو نديرو تحليل ليماج. دابا نشوفوا شنو مطلوب منا. قال لك j'observe et je comprends en regardant une séquence de journal télévisé، ملي كتشوف نتايا نشره الاخبار j'essaie d'être attentive، كنحاول نكون منتبه او تيتر برينسيبال، العناوين الرئيسيه كي اوفر لو جورنال اللي كيبداو بهم، يعني كيبداو بالعناوين المهمه، يعني باش ياتيري لاتونسيون ديال اللي كيتفرجوا حنا الناس. اي à l'ordre selon lequel ils sont présentés، وهاد لي تيتر كيتقدموا بواحد لوردر ماشي عشوائي، ضروري يكونوا مرتبين. هيستوريك مثلا كيف ما قلنا بوحدهم، بوليتيك بوحدهم. j'observe aussi le maintien et les gestes du présentateur. قال لك انا باش نقدم دابا حيت هو الدرس عندنا شنو هو؟ انك غتقلد
يعني عتنوض دير بحالك بحال هذاك اللي كيقدم الاخبار، عتنوض انت وتقدم تعطي عناوين ديال الاخبار بحال هكا، بحال نيشان. هذه هي لاكتيفيتي اللي عندكم. نوض توقف قدام الاستاذ السبوره وتقول ميدام زي مسيو بحالو كما كيقولوا، وتبدا تقول اليوم غنشوفوا كذا كذا، كتعطي العناوين المهمه، كتبدا بالعناوين المهمه، كترتب العناوين ديالك. دونك انت ماشي غتوقف في السبوره بحال الخشبه وغتبدا تفتي بورقه، لا. شنو قال لك هنايا؟ قال لك جوبسيرف اوسي لو مانتيان اي لي جيست، حتى لي جيست اللي كديرهم هذاك كيديرهم بريزونطاتور ولا البريزونطاتريس، المقدم والمقدمه ماشي كيبقاو هكا ما كيتحركوش، كيتحركوا. اذا انت عطنو السبوره وغدير بحالهم. في الاخر انا نعطيكم اكزامبل ولي تيتر ممكن اللي نعطيكم انا تقدروا تبدلوهم، يعني عناوين ديال الاخبار تختار اللي بغيتي اي عنوان. جو في également attention à son regard والنظره. ملي كيكون كيشوف راه ماشي كيبقى جالس هكا كيدور في عينه، راه كيكون يعني عنده داكشي ديريكت. à sa voix والصوت ديالو، يعني الصوت والنبره كيفاش كيهضر كيفاش كيقدم، et sa façon de parler يعني ولا الطريقه لا مانيير باش كيهضر. دابا نشوفو جو روتيان. قال لك لو بريزونطاتور ولا لا بريزونطاتريس، مقدم ديال التيلي جورنال يعني الاخبار، دوا بريزونتي لي تيتر، خصو يقدم لي تيتر دون فوا اوديبل اي كلير، يعني يكون واحد الصوت مسموع ماشي كيهضر في نفسه. il doit détacher son regard du support، يعني السيبور اللي كيكون يعني داكش الورقه اللي كيبقاو يقراو منها العناوين. غوغاردي لو بوبليك، كيشوفوا هكا نيشان لو بوبليك، يعني حنا اللي كنتفرجوا فيهم خصهم يكونوا كيشوفوا في جهتنا، الكاميرا جهتنا، يعني عينو ماشي يبان عليه التوتر. هذه الطريقه دابا كيعطيكم هنا نصائح كيفاش انت ملي تقدم باش تقلدوا كيفاش خصك دير. ولا كاميرا اون فونكسيون دو لا سيتوياسيون. دابا جو مونطرين هو شنو المطلوب منكم. Je sélectionne et classe les titres de la une d'un journal en fonction de leur importance. يعني هاد لي تيتر اللي يتقالوا كل واحد والاهم، يعني الفونكسيون ديال الامبورطونس ديالو تبدا بالمهم. جو سيمول ان بريزونطاتور، نقلد بريزونطاتور مقدم او بيان اون بريزونطاتريس مقدمه دو تيلي جورنال اون مو سيرفون دو سي تيتر. غنشد داك العناوين من لا اون غنجبدهم نحطهم وغنوض نبدا نقلد دابا شنو مقدم ديال الاخبار. غنبدا نقلد يعني ندير بحالو الطريقه كيفاش كيهضر، العناوين كيفاش كيختارهم اتسيتيرا. يعني دابا خص يكون عندكم واحد ليكزامبل باش تنوضوا للسبوره وتبداو تقلدوا. من بين النصائح خص يكون لي بروميير تيتر ريفليت لا هيرارشي دو لانفورماسيون. accroché يعني كتاتيري يعني هكا لي تيليسبيكتاتور. لو جورنال تيليفيزي بو سو تيرميني بار ان رابيل، في الاخر مثلا تقدر ملي كتسالي كتولي تعاود، يعني هذا شنو كيدير البريزونطاتور كيولي يعاود ملي كيبغي يسالي صافي كيولي يعاود يقول لنا شنو هما العناوين اللي قالهم في البدايه، بحال كيدير تذكير. وشاك تيتر وكل عنوان غادي تنوضوا دابا وتصبوره وغديروا اي كومبوزي دو او 3 فراز كورت، يعني ماشي غادي دير جريده في عنوان، هذاك عنوان مازال ندخلوا يجيو يشرحوا لينا ونشوفوا شنو كاين. اذا خصو يكون مكون داك العنوان ديالك جمله كاع، جوج جمل، ثلاثه وقصار. اذا دابا نعطيكم ليكزامبل ديال هاد الدرس هذا كيفاش تنوض السبوره وتقدم. دونك هنا سيمولاسيون دان جورنال تيليفيزي. نشوفوا ليكزامبل. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans cette édition. Tout de suite le sommaire de ce journal. هنا كدير تقديم قبل ما تعطي العنوان كتقول له mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue dans cette édition. يعني راه عارفين شنو كيقول هذاك في نشرة الاخبار وصافي. كتقول دابا نعطيو لو سومير يعني الفرس ديال هذا لو جورنال، يعني نعطيو العناوين ديال نشرة الاخبار ديالنا. وكتبدا كدير هاد الدخله هذه مقدمه، ماشي يدخلني انا كندير بدات كيقول لك قاتل وجرحى حتى كيدير الدخله. عاد تبدا تعطي دابا العناوين بحال هكا مثلا دي شيفر كاتاستروفيك بور لا سيكوريتي روتيير افيك بري دو 8600 تويي. هنا كتقول يعني ارقام كاتاستروفيك ديال القتلى، وهذه كتعطي عنوان ديال الطرق مثلا شحال ماتوا شحال جرح. دزتي العنوان هذا من بعد هذاك عنوان وعاد يدخل ويقول لنا هذا العنوان ويشرحوا كيفاش طرات وهذه الروبورتاج ديالو شكون قدمو شكون الصحافي اتسيتيرا. مثلا عنوان اخر Sa Majesté le Roi Mohammed VI préside en fait un conseil des ministres. هذاك عنوان حتى هو ممكن نديروه. غيبقاو لكم لي تيتر ممكن ديروا ديال لي تيتر سكولير اللي اختاريتو في لا اون. تطوان mise en échec d'une opération
يعني مثلا كاع داكشي اللي كديرو البريزونطاتريس خصنا نديرو السبوره ولا البريزونطاتور وديرو بحالو، وماشي غير تشد ورقه وتبدا تقرا، خصك تكون يعني الفوا ديالك، يعني الصوت يكون اوديبل كلير. بزاف ديال لي كونساي اللي قلناهم في الأول.